السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى الحفظ والسلامة للجميع. معكم عصام من قناة تربية الباجي والكوكتيل في في مأساة جديدة على في فيديو جديد يعني تحدث. وفي الفيديو السابق تحدثت عن الفاش والقمل الذي يعني المأساة التي حدثت داخل مزرعة طيوري لتفريط مني يعني، ولكن قدر الله ما شاء فعل. حدثت يعني مشكلة أخرى سبحان الله للذكر وللزوج، الذكر والأنثى، الذي لم أتوقع بتاتا أنه سيحدث معهم هذا المشكل. المشكل هو أنه الذكر يعني أنا ألاحظ طيوري وأقوم بالتشيك على الطيور، لذلك أعرف من هو السبب في كسر البيض. هناك يعني كثير يتساءلون أو يتركون تعليقات حول يعني من يقوم بكسر البيض، وجدت بيض مكسور إلى آخره، مرمي في أرضية القفص إلى آخره. أنا هذا البيض كما تلاحظون أنا وضعته في هذه يعني المعلف الصغير الخاص بالبيض، يعني وجدته هنا على أرضية القفص، واحدة هنا وواحدة هناك إلى آخره. وهذه الأنثى معروفة في على القناة، يعني الأنثى الرمادية، وصورتها في كثير من الفيديوهات. يعني أنثى يعني أنتجت في هذا العام سبحان الله يعني الكثير من الفراخ، هذا يعني من إنتاجها، الكثير من الفراخ من إنتاجها، يعني أنتجت الكثير ولله الحمد. وفي آخر مرة أنتجت هذه الأنثى 11 بيضة ولله الحمد سبحان الله. ولكن لسبب من الأسباب، ويعني عند تكون البيض بدأ يعني البيض ملقح ولله الحمد، لا أجد أي مشكلة في البيض الغير ملقح أو ما شابه ذلك. يعني اليوم أفتح الغرفة وأدخل يعني على الغرفة للتشيك على الطيور، وأجد هذا البيض كله يعني مبعثر في أرضية القفص سبحان الله. يعني لم أتوقع هذا من هذا الزوج يعني بتاتا. أول شيء تقوم به عندما تجد البيض يعني مكسور، تقوم بعزل الفاعل. يعني إن كانت الأنثى هي من قامت بكسر البيض فهذا دلالة على أن الأنثى، يعني هناك إناثي طبعا في يعني عندهم مشكلة أنهم بيكسروا البيض يعني، وهذه إناث يعني أنصح باستبدالها لأنها لا تصلح للإنتاج. وهناك إناث يعني منتجة ولله الحمد كهذه الأنثى التي ترونها، ولكن قامت يعني وتقوم على سبيل المثال بكسر البيض، فهذه دلالة على وجود نقص كالسيوم. ولكن سبحان الله انظروا عظم الحبار، يعني لم أنزعه يعني انظروا عظم الحبار أو السيبيا. لذلك تأكدت يعني عندما وجدت البيض مكسور تأكدت بأن المشكلة ليست نقص كالسيوم أو ما شابه ذلك. قمت بملاحظة الزوج، يعني حركاته يعني حركات الزوج، فاكتشفت بأن الذكر اللاتيني هو الذي قام بتكسير البيض. هناك يعني سببين لتكسير البيض أو لكسر البيض من طرف الذكر. أولا هو أن الأنثى يعني تكون مشغولة يعني داخل تجلس يعني تحضن البيض داخل البياضة طول النهار، يعني فلا تخرج إلا للأكل أو البراز يعني أو التبرز عزكم الله. فيعني الذكر يحس يعني بالوحدة ويريد يعني جلب اهتمام أنثاه أو القيام بالتزاوج من جديد، فيعني يقوم بجلب الانتباه، فيقوم برمي البيض وكسره حتى تخرج الأنثى من جديد ويقوم بالتلقيح أو يعني هكذا. والسبب الثاني وهو مشكل في الذكر، هناك ذكور عندما يعني تضع الأنثى البيض يقوم بتكسير البيض، هذا مشكل في الذكر. وهناك أيضا إناثي تقوم بتكسير البيض، هذه يعني مشكل. أما إذا كان الزوج منتج من قبل وقام الآن يعني في بطن من البطون قام بتكسير البيض، فهذا دلالة على شيئين. الشيء الأول وهو كما ذكرت في السابق، الشيء يعني الذكر يريد جذب انتباه الأنثى، ولكن الأنثى إن قامت هي بكسر البيض
فهذه دلالة على نقص كالسيوم يعني من درجة أولى. سأريكم البيض. سبحان الله، يعني والله خسارة، يعني والله خسارة، يعني سبحان الله، ولكن قدر الله ما شاء فعل. لم ألحق البيض. انظروا، وسأريكم. انظروا هكذا، سأريكم. هذا سبحان الله، انظروا فرخ يعني أوشك على الفقس. انظروا فرخ عفوا كامل، وأظن أنه موضح في الصورة. يعني هذا سبحان الله قرب على الفقس، يعني سبحان الله كان يعني ربما سيفقس اليوم أو غدا أو بعد غد كأقصى تقدير. انظروا فرخ كامل، يعني متشكل وكامل. سبحان الله، انظروا. أعتذر على المشهد، ولكن كما تلاحظون أنا يعني يشارك معكم كل المعلومات والمفيدة بإذن الله. انظروا، هذا فرخ كامل، ولكن بسبب فعلة الذكر قام بكسر البيض، يعني دخل البيض، يعني دخل الهواء للبيض، فمات الفرخ. يعني لم يحن أوان فقسه بعد، يعني تبقى له حوالي يوم أو يومين كأقصى تقدير. هذا فرخ كامل. هذه انظر، يعني سبحان الله، عندما ترى هكذا البيضة هذه تظن بأنها سليمة، ولكن انظر، ثقب، هنا ثقب. وإذ يعني هناك البعض من المبتدئين يقول بأن هذا الثقب يمكن أن يفقس البيض. لا يمكن يعني فقس هذه البيضة لطالما هناك ثقب صغير، ولو كان صغير جدا، ولكن لا تفقس. احتمال ضئيل أنها تفقس، لأن السبب الأول هو دخول الهواء داخل للفرخ فيموت. هذه بيضة ثانية، انظروا نفس الحالة. انظروا، هذا فرخ يعني بيضة، ولكن يوجد فرخ ميت. نفس الحالة هنا، تظن بأنها بيضة سليمة، ولكن انظروا، قام بخرق البيض أو كسر البيض أو وضع شقة يعني داخل البيضة. سبحان الله. هذه 4. انظروا هذه، سبحان الله، يعني فرخ ربما لما الذكر قام بكسر البيضة يعني طلع الفرخ كان يعني جديد التكون، يعني ليس جديد، ولكن حوالي 12 يوم إلى 13 يوم، يعني الفرخ كما تلاحظون متكون، ولكن دخل بيض. هذه بيضة أخرى، يعني هنا 7، وبيضتين هنا، يعني حوالي 9. يعني والبيض الآخر لم أجده، يعني سبحان الله، ربما قام بأكله أو فاسد، والله لا أدري، ولكن كما تلاحظون يعني قدر الله ما شاء. انظروا، فراخ بيض ملقح بالكامل، يعني بيض حوالي 11 بيضة، ويعني باضت هذه الأنثى حوالي 11 بيضة، وبعد ذلك قام يعني في الأسبوع الأخير من الفقس قام الذكر بهذه الفعلة، ولكن الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. في هذه الحالة قلت لكم الأسباب، أسباب كسر البيض، والآن سأقول لكم الحلول. الحل الأول يا إما استبدال الأنثى إن كانت يعني هي يوجد مشكل في الأنثى، يعني هي تكسر البيض يعني في كل بطن، فهنا يعني أنصح باستبدال الأنثى. وإن كان الذكر يعني أنصح أيضا باستبدال الذكر. وإن كان مشكل متعلق بالكالسيوم كما تلاحظون، أنا أضع يعني عظام الحبار أو السيبيا هنا، ولا يوجد عندي يعني، لأني الآن أعلم من هو السبب في هذه المشكلة. ليس نقص كالسيوم، بل يعني الذكر أراد جذب انتباه الأنثى فقام بتكسير البيض حتى تخرج هي من جديد إلى آخره. فأنصحكم يعني إذا كانت المشكلة عندكم نقص كالسيوم، أنصح بتقديم عظم الحبار وبعض الأملاح المعدنية على المشربية، والتنويع في الأكل والخضار إلى آخره. وإن كان المشكل في الذكر والأنثى يقوم بكسر البيض في كل بطن، فأنصح بتغيير واستبدال الذكر أو الأنثى. هذا كان فيديو شاركت فيه بعض المعلومات
أو يعني تقريبا كل المعلومات فيما يخص يعني موضوع كسر البيض. أي استفسار أو تساؤل أنا في الخدمة. إذا كنت مشترك جديد على القناة لا تنسى تفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. يعني غالبية المشتركين لدي على القناة يعني ليسوا مفعلين الجرس، فيرجى تفعيل الجرس، خاصية الجرس، وترك إعجاب الفيديو دعما لي أو تعليق أو أي استفسار. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.